السلام عليكم، يا رب كلكم تكونوا بخير واهلا وسهلا بيكم في قناة مطبخنا مع فيفي. وصفتنا النهاردة من المطبخ الهندي، أكلة هندية ولكن معروفة عالميا. هنعمل الباتر تشيكن أو دجاج الزبدة. طبعا طبق دوني معروف انه لذيذ جدا وسهل جدا وسريع جدا، وفي المطاعم بيتباع غالي على فكرة. هعمله النهاردة بطريقة سهلة ولذيذة ان شاء الله. هنشوف مقاديرنا ايه. معانا كيلو صدور من الدجاج، طبعا متقطع مكعبات متوسطة او صغيرة، ما تبقاش كبيرة. ولو عاوزين تعملوا دجاجة كاملة عادي بس تتقطع صغير خالص. بهاراتنا معانا دي اللي هنتبل بها الدجاج بتاعتي. معايا معلقه كبيره شطه، معلقه كبيره جنزبيل فريش، معلقه كبيره توم مهروس، وملح. طبعا الملح حسب الرغبه بتاعتك. اللي ما عندوش جنزبيل فريش ممكن بودر عادي، بس الجنزبيل الفريش اساسي في الوصفه بتاعتي. هتبل الدجاج بتاعي كويس، انا بقلبه كويس قوي عشان يتشرب من التوابل بتاعتي. طبعا بعد اما هتبله هسيبه ربع ساعة او نص ساعة علشان يشرب من التتبيلة دي. ولو عاوزة تسيبيه ساعة عادي مفيش اي مشكلة، يبقى احسن برضو. بس يا نص ساعة او ربع ساعة عشان لو مستعجلين يعني. معانا ايه بقى؟ دول 2 بصل متوسط متقطع، ومش شرط صغير لان بعد كده هنضربه في الخلاط. دول 4 طماطم، ودول نص كوب كاجو او حوالي 25 حبة كاجو، هي طبعا اساسي في الوصفة، لو مش موجود عندك خلاص. معايا معلقة صغيرة توم، وده 3/4 كوب كريمة لباني، ومعلقة زبدة كبيرة، معلقة كبيرة بهار مسالة، ورشة سكر وملح وشطة. معلقة يعني معلقة صغيرة شطة عشان احنا حاطين شطة في التتبيل. معايا الطاسة على النار او حلة او اي حاجة عادي، هنزل بيه معلقة الزبدة الكبيرة اهو. اسيبها بس ايه يعني تسيح شوية. طبعا انا بستعمل الزبدة دي حيواني مش نباتي يا جماعة. بلاش الزبدة النباتي خالص، كلها زيوت مهدرجة. حاولوا على قد ما تقدروا تبعدوا عن اي سمنة او زبدة نباتي. انا نزلت بالبصل بتاعي، طبعا هقلبه كويس لغاية ما يدبل معايا البصل بتاعي، وانتوا شايفين اللون ده اللي انا عاوزاه. نزلت بيه معلقه الثوم بتاعتي الصغيره لغايه اما اشم ريحتها بس. طبعا يعني الثوم والبصل ومع الزبده الريحه جنان طبعا. والمطبخ الهندي طبعا معروف ان الثوم بصل جنزبيل طماطم. نزلت بالطماطم بتاعتي، هقلبه كويس كله مع بعضه، وهنزل بالتوابل بتاعتي. طبعا لو مفيش عندك توابل مسالة هتخلطي كزبرة ناشفة على كمون على فلفل اسمر حبهان قرفة قرنفل، وفي حاجة اسمها ينسون شكل النجمة كده ولونه بني مش صغير وكبير شوية. وهنزل بالكاجو بتاعي. هو الكاجو اساسي في الوصفة بتاعتي، بس لو مش موجودة عندك خلاص مش مشكلة، مش هيأثر كتير في الطعم يعني. طبعا انا سبت الخلطة بتاعتي دي يعني تستوي كويس، وهسيبها تبرد لان هضربها في الخلاط، او لو عندك هاند بلندر اضربي بيه. معايا طاسه سخنه على النار، طبعا انا مسخناها قوي، ونزلت بحوالي معلقتين كبار من الزيت. ليه؟ هنزل بالدجاج بتاعي علشان هو كيلو، هنزل بيه على مرتين عشان مش عاوزاه ينزل الميه بتاعته كله. ليه بقى؟ الخطوه دي اهم حاجه فيه، ان الدجاج بتاعي يدخل في السوا بتاعه، يعني اقل حاجه 3/4 او يستوي سوا كامل في الخطوه دي، لان هو مش هيطول في الصوص بتاعي. يعني هنسيبه مع الصوص يعني حوالي 10 دقايق او ربع ساعة، فلازم في الخطوة دي الدجاج يستوي وياخد لون كويس. طبعا هو ما نزلش معايا مية لان الطاسة بتاعتي كانت سخنة جدا. مش هقلب كتير، لما الجنب ده ياخد اللون اللي انا عاوزاه هقلبه على الجنب التاني. انتوا هتشوفوه الوقت هياخد لون جميل. وطبعا الريحة بجد ريحة تحفة تحفة تحفة. التوابل بقى مع الزبدة يعني جنان بصراحة. انا عن نفسي بحب الاكل الهندي جدا جدا جدا، لما جربته فعلا حبيته جدا. انا قلبته على الجنب التاني عشان يستوي برضو من الجنب التاني وياخد نفس اللون اللي انا عاوزاه. انتوا شايفين اللون جميل. طبعا هو استوى، هو خد اللون اللي انا عاوزاه. هطلعه في طبق علشان احط الدور التاني. لو كنت حطيت كل الكمية كنت هلاقيها يعني عملت مية كتير معايا، فانا قسمتها عليه على مرتين. نزلت بيه النص التاني اهو من الدجاج بتاعي. طبعا الخلطة بتاعتي خلاص بردت علشان اعملها، انا هضربها في الخلاط يعني. هسويه برضو زي ما عملت في الدور الاول. شايفين اللون اخد اللون الجميل واستوى معايا كويس.
ادى الصوص بتاعي بعد ما ضربته في الخلاط، حطيته في نفس الطاسه اللي انا كنت مسوياه فيها. هديله غلوه بس قبل ما احط الدجاج، بس خلوا بالكم في الخطوه دي ممكن يعمل معاكم طرطشه، فخدوا بالكم. نزلت بمعلقه كبيره زبده، ودي 3/4 كوبايه الكريمه اللباني، هسيب منها معلقتين ازين بها الطبق. لو ما فيش عندك كريمه لباني هاتي 3/4 كوبايه اللبن وانزلي فيها بمعلقتين كبار قشطه بلدي، تكون قشطه بلدي حلوه كده بجد، بتدي طعم الكريمه بالظبط. ادى الصوص بتاعي اهوني بعد ما غلى غلوه مع الزبده. نزلت بيه الدجاج بتاعي، هسيبه بقى مع الصوص دوت يعني من 10 دقايق لربع ساعه. انا بصراحه سبته ربع ساعه. انا بقلبه اهو كويس عشان كله يتشرب من بعضه. وادي الدجاج بتاعي بعد ما مستوي خلاص. هغرفه بقى في الطبق بتاعي. انتوا شايفين الشكل اصلا، يعني الشكل بيتكلم لوحده يعني، وبجد الطعم يعني في منتهى الجمال. دول معلقتين الكريمه اللي انا كنت شايلاهم، هزين بهم الطبق بتاعي. وهنزل برشه كزبره خضراء، يعني رشه بسيطه بس كده للزينه. طبعا انتوا بتقدموه مع رز ابيض بسمتي او مع عيش، طبعا اللي انتوا تحبوه. انا عامله معاه رز بسمتي. بجد الطبق ده هتجربوه هتدعولي، تحفه ولذيذ وسهل وسريع ويعتبر مش مكلف. طبعا هتقولوا كاجو ومش عارفه ايه، عادي لو مش موجود استغني عنه او حتى حاجه بسيطه. بجد جربوه، ولو عجبكم الوصفة ياريت اشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ولايك وشير كتير، واستنوني ان شاء الله في وصفة جديدة، وهقدم لكم ان شاء الله وصفات تانية كتير جديدة وسهلة ولذيذة وسريعة بإذن الله. وهحاول على قد ما اقدر ما يبقاش فيها حاجات مصنعة كتير. اشوفكم بقى على خير في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.